أبو دياب، من يومين كنت قاعد عم بتفرج على برنامج وثائقي عن الحيوانات، ففي واحد مطالع نظرية إنه أصل البني آدم قرد. بعرفها. هلأ اللي ما بتعرفه إنه مو كلهم، في بني آدمين أصلهم حمار. شروا حكايتك يعني، من يوم ما تعرفت عليك وانت حمار، ما تطورت لبني آدم. معك حق سنيور، بس من يوم ما انت غبت تربطت، ما عدت عرفت يميني من شمالي، ولو ما شفتك بالصدفة وعرفت انك رجعت كانوا كمشوا لنا حمولة السكر انا والاميجو بلال. لانه معلمك اغبى منك، بده رسم برقبته الثاني. على فكرة قال لي بده يحكي معك. ما حدا بيحكي معي، انت وبس. شو بتشتغل بتخبرني. Sí، امتى بدنا نرجع على الشغل؟ كل شي بوقته حلو. هلا قاعدين ابو دياب، وهلا بعمل لك غدا كمان. لا العفو العفو سنيور، يلا بالاذن. اسمع، من هون لوقت احتاجك بتحاول وبتجرب وبتجور على حالك بالتجريب انه ما تستخدم هي التنكه اللي بين كتافك. Sí، اعتبر كبيتها. Adiós. لنشوف مين اللي ناتع تنكه بين كتافه. يا حبيبي يا مريم على الآخرة، هيك آخرتها بتشتغل مروض حمير.